تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. سبحان الله. وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك. سبحان الله. له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا. سبحان الله. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك. له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا. وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك
رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا أولا ويقول الإنسان أإذا مت لسوف أخرج حيا ما شاء الله ما شاء الله فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول ثم ننجي
وإذا تتلى عليهم وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي ما شاء الله. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى صدق الله العظيم.